ليش عم تبكي؟ يعني الطفل شو خصنا احنا؟ شو بتحسن؟ شو خصنا أنا؟ انه حدا بي نصي نصي، انا ما انا ما حسين صاحب واجب. لا، هذا اقل واجب. فروحه تستاهل، ان شاء الله بكره راح تطلع وتكون بخير، وراح تطرح، راح تطل عليكم وتسلم عليكم ان شاء الله. انا ما حاكي على حدا، لا حاكي على لارا ولا غير لارا، الله يوفقها، ما عندي شيء معها ابدا. لا ليش بدها تغار يعني؟ فرح مثل اخته لحسين يعني. لا ما لها علاقة موضوع فرح، هي يمكن ما هي بعرف. لا لا، ناس عم تكتب. اكيد ما له علاقة الموضوع، اكيد ما له علاقة. فرح صديقتي. طبعا صديقتك. طيب هي بتعتبرك مثل اخوات طفل. ايوه انا ما قلت شيء ثاني، انه هي صديقتي. لا ال fans هاجمين عليها. Okay. كسرت التاج، اف. Okay، انا بحياتي ما انا ما افتح موضوع لارا هون. انت خلص okay، انت استضفتني. مو حسين، ما تضيع الفرص please، لا تجيب العيد. ردت تجيب العيد، سكتت الصراحه، سكتت. كان وين بيكون؟ برمضان اني عند ماري. رمضان فطور سحور. ايوه. تتذكر لما طلع علينا الشهر؟ إيه، كنت تقولين شيء. انا اريد اجرب شو اسمه اكله جزائرية هالرمضان ان شاء الله. ولا؟ إيه. خلص انا بطبخ لك اكله جزائرية، فرح ما بتعرف تطبخ. بس ما قلت. نكملي السالفة.